مساء الخير متابعيني، مثل ما تشوفون اليوم راح نسوي لكم برجر الدجاج. راح اسويها باسهل طريقة، واكيد المقادير بهارات البرجر وصدر الدجاج وايضا لية. وراح ابدي اخليهم بهذه المحضرة مع 3 فصوص من الثوم، وايضا ضفت هاي صلصة الباربيكيو المدخنة، وايضا ضفت تقريبا كوبين من البقسماط المطحون. وهنا ثرمته بهاي المحضرة، وبعدين ضفته بهذه الماكينة، الماكينة تكون أسرع. لاحظوا هنا هذا القالب عندي، راح ضغطة بسيطة وراح تطلع عندنا أحسن همبرجر. ولاحظوا شكلها، وأكيد القياس اللي أنتم تحبوه. وهذا الشكل مالتها صار عندنا جاهز. هنا راح نسويها بهذه الكابسة، راح أقليها. وأكيد هنا راح نبدي نحضر البرجر مالتنا. راح أضيف هاي الصلصة، وأكيد الصلصات اللي أنتم تحبوها هنا ويا الكاتشب. وأكيد أني خليت طماطة مشوية وأيضا بصل مشوي ويا ال finger ال potato. ما تشوفون طريقة جدا سهلة وصحية، وأكيد لأنه إحنا مسويها بإيدينا بالبيت. أنا خليت الطماطة المشوية والبصل، وأكيد الإضافات أنتم براحتكم. وهنا قسمناها مثل ما تشوفون داخلها، وهشة، والبرجر جدا هشة وطيبة. إن شاء الله تجربوها على طريقتي وتعجبكم، وانتظرون بفيديو جديد. مع ألف سلامة.